يغادر قطر. أريدك أن توضح هذه النقطة بشكل نهائي. هل سيكون غدا في تشكيلة البداية أو لا كذلك؟ نعم، لقد أجرينا حديثا أنا ورونالدو، وسيكون من لكان سيء للغاية لو لم نجري هذا الحديث. لقد قلت هذا سابقا. منذ أن استلمت إدارة المنتخب الوطني كان علينا أن نجري حديثا وأن نوطد كذلك العلاقات مع اللاعبين. لطالما فعلت ذلك خلال مسيرتي المهنية. هذه مقاربتي، أتحدث مع اللاعبين، أن أوطد علاقاتي مع اللاعبين، والحديث كان يجب أن يجري مع رونالدو. هذا جزء من أسسنا ومن أنظمتنا وقواعدنا. أنا لن أقول أنني أقوم بهذا مع كل اللاعبين، هذا ليس صحيحا طبعا، لكنه قائد، هو قائد المنتخب الوطني. ما يمثله على صعيد البرتغال، على صعيد كرة القدم البرتغالية، ما يمثله للشعب البرتغالي وللمنتخب الوطني كذلك، بشكل طبيعي أو من الطبيعي والبديهي كان علي أن أتحدث معه. ومن ثم سأشرح فيما بعد تفاصيل هذا الحديث. عندما أجرينا هذا الحديث كان يوم المباراة بعد الغداء. لم أجري أي حديث معه قبل هذا الوقت، لا يوم الاثنين لا يوم الأحد، لم أتحدث معه قبل هذا. الحديث الوحيد الذي أجريته معه كان ذلك اليوم، يوم المباراة، وشرحت له لما لن يشارك في تشكيلة البداية. بعد الغداء اجتمعنا، شرحت له لما لن يشارك في تشكيلة 11، وشرحت له لكي لا يتفاجأ. ودعوته إلى مكتبي وقلت له: اسمع، لن تكون من اللاعبين في تشكيلة البداية، ستكون مهما لنا، لكن كاستراتيجية سيكون من الجيد ألا تكون في الملعب. كنا نتوقع أن تكون المباراة أصعب، وكنت أريد أن أبقيه للشوط الثاني. لقد قمت بهذا بشكل طبيعي كما أفعل مع اللاعبين الآخرين. كريستيانو طبعا لأسباب جلية لم يكن سعيدا بهذا القرار، لأنه لطالما كان في البداية تشكيلة بداية إلا في مباراة أو مباراتين عندما كان على مقاعد الاحتياط. ولكن طبعا من الواضح أنه لم يكن سعيدا بهذا القرار، وقال لي: هل تعتقد حقا أن هذه فكرة سديدة؟ ولكننا أجرينا حديثا طبيعيا، حيث شرحت له وجهة نظري، وطبعا قبل قراري، وأجرينا حديثا صريحا طبيعيا. الآن فيما يتعلق بالجزء الأخير من السؤال، هو لم يخبرني قط أنه يريد أن يغادر المنتخب الوطني. وكما قال جاو، وأريد أن أكرر هذا الموضوع، أعتقد آن الأوان لنوقف هذا الحديث ونوقف إذن هذه الجدلية، لأن مثال حول ما قلته هو ما قام به يوم المباراة مثلا. لقد كان هو من بدأ إذن يقوم بتمارين التحمية مع اللاعبين، على الرغم من أنه كان يعرف أنه لن يبدأ في تشكيلة 11. بدأ يقوم بتمارين التحمية مع زملائه. لقد احتفل بكل الأهداف التي تم تسجيلها. يمكن أن ترونه وهو يقوم بالتصفيق كذلك، وفي النهاية هو كان من دعا زملائه أو لمصافحة المشجعين وشكرهم. أعتقد آن الأوان لكي نترك رونالدو ونقر بكل ما قام به لكرة القدم البرتغالية. فرناندو، أريد أن أعرف عن روبن دياز. إذن هو لم يتمرن البارحة، كيف يشعر على مستوى اللياقة البدنية فيما يتعلق بمباراة غد؟
لقد لعبت بطريقة مدهشة ضد المنتخب السويسري. البرتغال كان لديه أداء رائع، أريد أن أعرف إذا كنتم سوف تقومون بالمحافظة على نفس التشكيلة، مثلا غونزالو راموس، وإذا رونالدو سوف يبقى إذا في مقاعد الاحتياط، وكيف تقومون بإدارة كل العواطف، خاصة أنه لم يكن سعيدا بهذا الموضوع عندما يتم اختيار لاعب للمنتخب الوطني وهو ليس سعيد لأنه على مقاعد الاحتياط. لن يكونوا سعداء طبعا. اللاعبون لن يكونوا سعداء إذا كان الاحتياط هنا سواء في البطولة أو في الأندية. عندما لا نلعب، اللاعبون الذين يعتقدون أنهم يريدون أن يشاركوا في كل مباراة هم سعيدون أن يقوموا بذلك، وعندما لا يلعبون يشعرون كذلك بالاستياء. إذا نحن هذا ما كان يحدث دائما منذ أن كنت أنا لاعبا، وهذا أمر طبيعي، والمدير أو بالأحرى المدرب عليه أن يفهم ذلك، وعليه أن يفكر باستراتيجية مناسبة للمباراة، وهذه أمور علينا أن نواجهها. بالتالي إذا فاز منتخب ولنغير أي شيء، رأينا هذا يحصل طبعا. قد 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 يكون هذا سلبيا، وإذا فاز الفريق هذا لا يعني كذلك أنه لن نغير. هل الفريق الذي فاز ضد المنتخب سيكون نفسه الذي سيلعب غدا؟ كلا، غدا المنتخب هو منتخب قوي للغاية. هل تعتقد آه، لقد لعبوا لقد لعبنا 4 مباريات. إذا إذا المنتخب المغرب إذا هو منتخب قوي للغاية لديه إذا 4-1، وبالتالي بالتالي هو منتخب منظم للغاية، قوي للغاية، ذات مهارات عالية كذلك وقدرات عالية، والكثير من اللاعبين يلعبون في الأندية في العالم، تشيلسي وباريس سان جيرمان، بايرن ميونخ وما إلى ذلك من الأندية الدرجة الأولى. هل تعتقد أن هذه المباراة ستكون نفسها كمباراة ضد المنتخب إذا السويسري؟ إذا لاعبون يلعبون في 20 مترا، نلعب فقط إذا لم تشاهدوا مباراة ضد إسبانيا أو مباراة ضد كرواتيا، إذا لن تعوا مثلا ماهية هذا المنتخب. ليس فقط على مستوى الهجوم، لديهم منتخب قوي كذلك على مستوى الدفاع، هم يلعبون إذا في قسم صغير من الملعب، وبالتالي علينا أن نجد حلولا لنتخطى هذه الاستراتيجية وهذه الخطة. في الواقع هو منتخب قوي للغاية، ولديهم لاعب، نتحدث عن لاعبين فرديين، ولكن في الواقع هنالك لديهم أفضل اللاعبين في هذه، لديهم لاعب يعتبر أفضل لاعب في هذه البطولة. وكذلك عن نتحدث عن الهجوم، طريقة الهجوم، لديهم لاعبون كذلك مثلا حارس الملعب يلعب جيدا بأقدامه، خاصة في الزوايا. من الجيد له أن يتمكن من تمرير الكرة من الناحية الأخرى إلى الملعب كذلك. واللاعب الذي يلعب في بايرن ميونخ كذلك هو لاعب متميز ومدهش. وبالتالي هذه مباراة غدا ستكون مباراة قوية، وهو منتخب قوي في الهجوم والدفاع، لاعبون في أفضل الأندية، وبالتالي نعتقد أن مباراة ستكون مباراة سهلة للبرتغال. هذا ليس صحيح، كنت أتذكر في الواقع. إذا بطولة 2018 لقد كانت ربما أصعب مباراة واجهناها ضد المغرب. لقد فزنا 1-0 طبعا على المغرب، ولكن كان علينا أن نعاني كثيرا لنفوز بتلك المباراة عام 2018. اللاعبين يعرفون هذا، يعرفون إذا ماهية الخصم غدا، ويعرفون ما سيقدمه الخصم غدا ومدى مهاراتهم ومدى قدراتهم القوية. وبالتالي علينا أن نذهب إلى الملعب بنفس الفرح وبنفس إذا الحماس، بدون خوف بدون توتر غدا، لكي نتمكن من اللعب بطريقة قوية وتقديم أداء إذا موثوق. علينا أن نسعى وراء الكرة، علينا أن نضغط كذلك كثيرا، يجب أن نهاجم وندافع هذه المباراة، وعلينا أن نقوم بعمل بطريقة جيدة ونقدم أداء جيد ونطور في أدائنا. أعتقد أن البرتغال أنها سوف تفوز، ولكن وكذلك أنا متأكد أن مدرب المنتخب المغربي يعتقد أنه سيفوز غدا، وهذا طبعا أمر طبيعي لأن أداؤه لغاية الآن كان متميزا للغاية. إذا فرناندو، كيف تحافظ على هذا الهدوء
في هذه العاصفة التي تواجهها في منتصف كأس العالم. أعتقد معظم المنتخبات في هذه المرحلة إذا يعيشون ربما نفس الأمور. إذا هذا وقت صعب للاعبين كذلك. لقد تحدثت عن 4 أو 5 لاعبين مغربيين إذا يلعبون مع أفضل الأندية في العالم، وكذلك يواجهون نفس الأمور، ليس فقط في أنديتهم وفي منتخبهم الوطني، ولكن كذلك وفي بطولة أوروبا ودور الأمم الأوروبية نواجه نفس الأمور. كذلك التوتر، الضغوط، الوصول إلى النهائيات، الفوز بالنهائيات. الأمر سيعني غدا ما رأيته في مباراة أخيرة للمغرب. طبعا هنالك مشجعون يهتفون، هنالك شغف من المشجعين المغربيين للمنتخب المغربي، كذلك هنالك أجواء إيجابية. هذه أجواء طبعا أنا أراها دائما علينا أن نتعامل معها بطريقة طبيعية، وعلينا أن نلعب ونقدم أداء جيدا وأن نطبق بالأحرى ما بدأنا بتطويره على مستوى الفريق. ولا أعتقد أن وأعتقد غدا ستكون حظوظنا جيدة. سيد فرناندو سانتوس، نعلم جيدا أن لديك خبرة كبيرة كمدرب، كنت حاضرا في آخر نسخة لكأس العالم ولعبت مباراة أمام الفريق المغربي في الدور الأول، فزتم على المغرب. ما هو الاختلاف فيما يخص أسلوب اللعب بين مباراة مونديال روسيا 2018 وأسلوب لعب المنتخب المغربي اليوم الذي تابعته يصل للدور ربع النهائي لأول مرة في تاريخ كرة القدم المغربية؟ شكرا لك. من الواضح كذلك واجهناهم في البرازيل، ولكن أعتقد أن المنتخب المغربي إذا لم أكن مخطئا قبل دقيقة، إذا في آخر دقيقة المباريات كان هنالك تعادل بين المنتخب البرتغالي والمغربي، وهذا سمح لنا بعد تسجيل هدفنا أن نصل إلى ربع النهائي. أعتقد أن المنتخب هو منتخب منظم للغاية، يملك لاعبين ماهرين، يملكون موهبة عالية، لأن منتخبات القارة الأفريقية لديهم الكثير من الإبداع والابتكار في طريقة لعب كرة القدم. لديهم طاقة، لديهم ابتكار، لديهم إبداع على أرض الملعب، ولكن هذه المنتخبات برأيي لا تملك ثقافة قوية، بمعنى إذا اللاعب كمجموعة، وهذا يؤثر كثيرا على طريقة اللعب. هنالك الكثير منهم يلعبوا في الخارج في الأندية الأوروبية، وهذا المنتخب هو منتخب فعلا قدم أداء متطورا جدا للغاية ولعب متميز. عندما أفكر مثلا بحكيمي الذي يلعب بطريقة فعلا كثيفة، إذا يلعبون بطريقة مبتكرة ومبدعة، فهم يلعبون لأهلهم، يلعبون لأجدادهم، وهذا نراه في أدائهم. علينا نحن كذلك علينا نلعب لأهلنا لأجدادنا لكي نفوز غدا. ستكون مباراة صعبة للغاية. نعم، غدا علينا أن ننظر إلى الاستراتيجية خلال الأيام الماضية من التحضير. إذا هل عليك أن تقلق على الناحية العاطفية؟ هنالك الكثير يتحدثون كذلك عن التأثير العاطفي أو للاعبين، وجاو الآن أرسل كذلك رسالة قوية. هل تعتقد أن الشعب البرتغالي لا يريد أن ينجح المنتخب البرتغالي؟ حقيقة صدقا لا، كلا، لا يجب طرح السؤال بهذه الطريقة. لا أعتقد أن هنالك أي شخص في البرتغال يريد المنتخب أن يخسر اليوم، لا أعتقد ذلك، ولكن ما كنت أحاول قوله هو موضوع كريستيانو رونالدو، وطبعا كافة اللاعبين الآخرين. 90% في المؤتمرات الصحفية متعلقة بكريستيانو رونالدو، هذا بسبب أهميته الكبرى وشعبيته، ولكن لا أريد دائما أن نركز على السلبيات. تحدثت معه قبل مباراة، هذا أمر لا يهم، هذه الأمور لا تهم. وبالتالي أعتقد أن الناحية العاطفية وأمر مهم، ومن الصعب للغاية أن
نستعد لأنه في اليوم التالي بعد المباراة ما أقوم به كذلك بعد حصولي على تقارير المباراة أقوم بمراجعتها وأشاهد لقطات من المباراة. نتمرن طبعا أقل كل يوم بعد يوم 40 أو 45 دقيقة. أنا أتحدث عن الموضوع لأن هذا ما نقوم به إذا التمرن على الكرات الثابتة، وهذا يعطينا فكرة. الآن علينا أن أتحدث مع اللاعبين، علينا أن نعطيهم فكرة عن الخصم، وهذا ما أقوم به. أقوم بتحسين بعض النقاط وأخبرهم رأيي عن الخصم الذي سيحصل، ما يجب أن نقوم به في المباراة، علينا أن نحذر من هذه وذاك، وهذا ما كنا نقوم به خلال الأيام الماضية. الآن بعد مبارياتنا وأعتقد ما هو حاسم وما تقوم به البرتغال الآن أو المنتخب البرتغالي الآن، وسوف نقوم بهذا حتى بعد هذه البطولة، هو طبعا تعزيز البيئة مع والعلاقة مع اللاعبين، ودون هذا لما تمكنا من الوصول إلى هذه المرحلة اليوم. في مصري سؤالي للمدرب، ستواجه المغرب وهي الحصان الأسود لهذه البطولة، فريق لا يبكي على شيء ولا يخاف من شيء. هل تعتقد أن هذه المباراة ستعطي صعوبة للبرتغال لأنه يواجه فريق حقق الإنجاز بالفعل وصعد إلى مرحلة لم يصعد لها من قبل؟ Sim, acabei de explicar isso. كما قلت في السابق ستكون مباراة صعبة للغاية، ولن أكرر ما قلته في السابق. المنتخب المغربي منتخب صعب للغاية، ولكن كذلك نحن سوف نقدم أداء صعبا للمغرب كذلك. شكرا. شكرا فرناندو. شكرا جاو.